أرجو أن تكونوا بخير وعافية. اليوم جاء الضيف من مملكة السعودية. اليوم نحن نتكلم معه ونتحدث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ الحمد لله، أنا على أحسن حال والحمد لله. وكيف حالك أنت؟ الحمد لله أنا على أحسن حال. يا أخي اليوم أنا أريد أن أتكلم حول الموضوع من هو الله؟ من خلق النور؟ لقد خلق الله الكون وما فيها بأمره وهو خالق كل شيء. في كم يوم خلق السماوات والأرض؟ الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على الأرض يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ما شاء الله. ماذا تعرف عن صفات الرحمن؟ وهو الحي القيوم عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض رب العزيز الحكيم. ممن خلق الله؟ خلق الله الإنسان من طين وأحسن تخليقا ومن عليه بالسمع والبصر وباللسان وشفتين وتفضل عليه بيدين يبطش بهما ورجلين يمشي بهما. لماذا خلق الله الليل والنهار؟ خلق الله الإنسان لعبادته وشكره كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. لما خلق الإنس والجان؟ يحيي الله الأرض بعد موتها وأنزل الماء من السحاب فأحيا به الأرض فأخرج به من الثمرات رزقا لنا. لماذا خلق الله الليل والنهار؟ وهو الذي جعل النهار مبصرا لكسب القوت والمعاد وهو الذي جعل الليل مظلما للسكونة والاستراحة. ما شاء الله ما شاء الله. إلى اللقاء في أمان الله. لو تبقى الحياة فيبقى اللقاء.